السلام عليكم. السلام عليكم. في هاد الحصه ان شاء الله غنحاول نخدم معكم الفقره الاخيره من الفرع الشجاني. تصنتوا لي اش كتقول القاعده؟ كتقول لك اذا كان يعني الا لقيتي ليميت لما اكس يؤول لانفيني تاع اف دو اكس كتساوي لانفيني شاطين و ليميت تاع اف دو اكس ملي كتلقى هادي باش تحسبش لي بعدا اكس او بلس لانفيني خرجتك بلس لانفيني اش كدير؟ كترجع للسطر كدير حساب ليميت لما اكس يؤول ما لا نهايه كتعرف بلس لانفيني غتبقى خدام في بلس لانفيني تاع اف دو اكس على اكس. متفقين؟ مثلا هادي عطاتك نتيجه كتخرج تعطيك ا كتخالف الصفر، يعني الا كانت ليميت تاع اف دو اكس لما اكس يؤول لانفيني كتعطيك لانفيني و ليميت لما اكس يؤول لانفيني تاع اف دو اكس على اكس كتساوي ا كتخالف زيرو و مشيتي حسبتي الليميت تاع اف دو اكس ناقص ا اكس لما اكس يؤول لانفيني. هادي جات عطاتك لانفيني اما بليس ولا موان لانفيني كيما بغات تكون. اش كتقول؟ كتقول سي دو اف يقبل فرعا ولا فرع شلجمي ولا فرعا شلجميا في اتجاه محور لا عفوا في اتجاه المستقيم ذو المعادلة y كتساوي ax بجوار ما لا نهاية. كتخدم زائد ما لا نهاية غدير بجوار زائد ما لا نهاية، كتخدم في ناقص ما لا نهاية غدير بجوار ناقص ما لا نهاية. صلا عندي بالفرونسي سي دو اف هاي سي دو اف admis un branche parabolique ركزوا معايا سي دو اف admis un branche parabolique de direction ولا sans direction de direction ولا sa direction elle est droite d'équation y كتساوي ax. attention إما دير sa direction elle est droite d'équation y كتساوي ax au voisinage de هادي كديرو إما بليس لانفيني ولا موان لانفيني. شوف على حساب لابوزيسيون اللي عندك. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. اش كدير؟ دو ديريكسيون تاع اش؟ دو ديريكسيون دو لا droite ou de direction la droite غنديرو de la droite d'équation y est égal à x au voisinage de plus l'infini ou moins l'infini. شوف الحساب اكس اش كيقول عندك. متفقين في هادي ولا لا؟ سمحوا لي وانتم متفقين ولا لا؟ ولا كدير دو ديريكسيون لا دغوات اللي بغيتي. سمحوا لي لا دغوات افيك او في الاخر. راني نسيت لا دغوات افيك او في الاخر. متفقين ديكواسيون او اكسون. دابا غادي نجي نرسم معلم متعمد ومنظم باش نرسم لكم انشاء. غنحاول نمسح الصبره باش نحاول نشعفكم حاولوا تكتبوا هادشي في ورق. غنحاول نمسح السبوره باش نحاول نكتب انشاء بلاتي. ها المعلم المتعلم والمنظم كي غيكون بلاتي غيكون بحال هكا ياك ها هو بحال هكا. صبروا بحال هكا سمحوا لي نشوف لكم. ها هو دابا راه كنديرها في المعلم. ها هو بلاتي بحال ما هكا. ها اكس نقصو من شويه نديرو اف دو اكس هنا
دابا ملي كترسم معلم اش قلنا في التأويل الهندسي؟ سي دو اف يقبل فرع شيل جميع في اتجاه المستقيم دو المعادلة إيكغيك كتساوي ا اكس. يعني انت خاصك ترسم داك المستقيم دو المعادلة إيكغيك كتساوي ا اكس. غير رسمو بستيلو كحل. غير رسمو مثلا باغي ترسم إيكغيك كتساوي ا اكس، خاصك تاخد نقط، كتاخد طابلو اكس إيكغيك. مثلا بغيت ترسم اكس إيكغيك كتساوي اكس، مثلا هاد المستقيم اللي عندي معادلة تا وهاد إيكغيك كتساوي اكس، كتاخد طابلو كتشد إيكغيك كتشد اكس إيكغيك. مثلا بغيت ترسم هاد جوج اكس، كترسم طابلو كتاخد نقط والصور باش ترسم مستقيم تاقي. دابا حنا غنرسمو مستقيم مما دوزناه، حقاش الغرض ديالنا هو تفهمو كيفاش ترسمو سي دو اف. كترسمو هاد المستقيم تعتبرو بحال غيدوز منه، هاهو كترسمو هاد المستقيم كديرو ليه إيكغيك كتساوي ا اكس، وكديرو الدالطا إلا كنتو مسمينو الدالطا، إلا مكنتوش مسمينو كديرو إيكغيك كتساوي ا اكس. متفقين؟ دابا حنا اش قلنا في فرع الشجين هو داك الفرع اللي غادي وكيبعد الوغ هاد الفرع الشجين غادي ويبعد حتى هو على المستقيم، يعني غيكون اما بحال هاهو غادي ويبعد، ولا بحال غادي ويبعد، ولا بحال غادي ويبعد، ولا بحال غادي ويبعد. انت دابا باش كتعرفو الفوق ولا لتحت كاينين طرق باش تعرفو، اما على حساب الوضع النسبي يعني لا بوزيسيون غولاتيف بين اف دو اكس و ا اكس إيكغيك والمستقيم إيكغيك اللي هو تيساوي ا اكس. يعني كي خاصك دير؟ خاصك تدرس إشارة تاع اف دو اكس ناقص إيكغيك، بحال اللي درنا في الحالة تاع المقارب مائي بحالو. إلا كانت هادي كبر من الصفر يعني اف دو اكس كبر من إيكغيك، يعني سي دو اف فوق، وإلا كانت صغر سي دو اف تحت. متفقين؟ وركزوا معايا هنا اكس اش كتقول هنا؟ بلس لانفيني، وهنا لموا لانفيني، هادي كدير في الوسخ عندك. متفقين؟ ركزوا معايا دابا شنو هي النتيجة اللي كنحسبو الليميت لما اكس يؤول لانفيني. مثلا تصنتو سمحوا لي عافاكم تصنتو. مثلا انا نهار الامتحان جيت قلت لك بين ان المستقيم دو المعادله إيكغيك كتساوي ا اكس فرع شل جميع في اتجاه المستقيم دو المعادله إيكغيك كتساوي ا. تصنتو نعاود نطرح لكم هاد السؤال. قلت لك ها نكتبو لكم بين ان المستقيم دو المعادلة إيكغيك كتساوي ا اكس فرع عن شل جميع لسي دو اف بجوار مثلا بلس لافين. في هاد الحالة اش خاصك دير؟ خاصك تحسب الليميت لما اكس كتقول بلس لافين حقا تعطيك بجوار بلس لافين تاع اف دو اكس ناقص إيكغيك، خاصها تخرج لك ما لا نهاية. إلا خرجت ما لا نهاية غتقول إذا المستقيم دو المعادلة إيكغيك تساوي ا اكس فرع شل جميع لسي دو اف بجوار بلس لافين. ولا قلب لك دابا السؤال، كيفاش قلب لك السؤال؟ إلا قال لك بين أن سي دو اف يقبل فرعا شل جميع في اتجاه المستقيم دو المعادلة إيكغيك كتساوي ا اكس بجوار موان لانفيني. مثلا في هاد الحالة خاصك تحسب عاوتاني الليميت تاع اف دو اكس ناقص إيكغيك اللي هي ناقص ا اكس. شحال كتخرج لك؟ ما لا نهاية. عندما اكس يؤول ما لا نهاية. عقلوا لا قبل هادشي. متفقين؟
ركزوا معايا، ركزوا معايا. دابا ركزوا معايا. دابا إلا حسبنا الليميت عندما إكس يؤول ما لا نهاية تاع اف دو إكس ناقص أ إكس عطاتنا كتساوي ما لا نهاية. فهاد الحالة شنو التأويلة اللي قلت لكم؟ فهاد الحالة سي دو اف يقبل فرع شجمي في اتجاه المستقيم دو المعادلة y كتساوي هاد أ إكس. سي دو اف يقبل فرع شجمي في اتجاه المستقيم دو المعادلة y كتساوي أ إكس. لحقاش هادي نورمالمون خصكم بحال اف دو إكس ناقص y راهي كتعطيك ما لا نهاية. نورمالمون خصكم بحال حيت y راه هي أ إكس. ألوغ شديت أنا هاد y عوضتها ب أ إكس. متفقين. دابا نعتبر بحال مثلا هادي خرجت ليا عندي إكس يؤول بليس لافين. هادي خرجت بليس لافين. بغيت نرسمو، فين غنرسمو؟ واش هنا ولا هنا؟ ومن غير ذلك سمحوا لي بغيت نسولكم حاجه اخرى عليها. دابا نتوما اللي بغيتو تبينوا هاد الفرع الشجري اش قلت لكم في القاعده الاولى كديروا؟ القاعده الاولى قلت لكم كتحسبوا الليميت تاع اف دو اكس كتساوي حيت اكس تؤول لانفيني كتحسبها لي. عطاتك لانفيني موراه كدوز تحسب ليميت تاع اف دو اكس على اكس كتعطيك ا كيخالف صفر عدد حقيقي حيت اكس يؤول لانفيني. مورا اش كدير؟ كتمشي تحسب ليميت تاع اف دو اكس ناقص ا اكس حيت اكس تؤول لانفيني. هادي خاصها تخرج لك ما لا نهاية. دير القماح اللي خصك دير. مثلا حسبتيه مثلا هاد شوفوا هاد عندك الليميت ياك عندما اكس يؤول بلس لانفيني تاع اف دو اكس ناقص ا اكس عطاتك في النتيجة بلس لانفيني. فين غيكون؟ اكس عندك يؤول بلس لانفيني الوغ فين غيكون؟ غيكون هنا على اليمين. متفقين؟ دابا حنا فقط هادي اللي حسبنا هي اللي باش كنرسمو بها. ولا كدرسوا الوضع النسبي اما كتكونوا نتوما ديجا دارسين في الاسئله السابقين الوضع النسبي ولا كتعتمدوا على النتيجه اللي خرجت لكم في الاخر. متفقين؟ حنا نعتمدوا عليها. مثلا عطاك هادي اللي واش عندنا اكس يؤول بلس لانفيني اف دو اكس ناقص اكس تساوي بلس لانفيني. اش كتقول؟ اكس يؤول بلس لانفيني ها هي هادشي اف دو اكس ناقص اكس كتساوي بلس لانفيني يعني اف دو اكس ناقص ا اكس كندير اشارته كبر من الصفر يعني اف علاش؟ حقاش ملي تعطاتني بلس لانفيني كندير اف دو اكس كبر من ا اكس. خصيتو اف غيكون الفوق هنا. هادي هي ملي كتحسب ليميت لما اكس يؤول بلس لانفيني تاع اف دو اكس ناقص ا اكس كتعطيك بلس لانفيني. مثلا دابا عطاتني موان لانفيني كي غتكون النتيجة اف دو اكس ناقص ا اكس؟ غتكون صغر من زيرو يعني اف دو اكس كي غتكون صغر من ا اكس. اذا نستادو اف لنا فين؟ لتحت. هادي تاع هاد النتيجة هادي هاهو لتحت. دابا نشوفو هادي اكس اش كيقول؟ الموان لانفيني. عندك الليميت لما اكس يؤول الموان لانفيني مثلا تاع اف دو اكس ناقص ا اكس خرجت لك بلس لانفيني. كي كتقول؟ إذا عطاتني بلس لانفيني يعني اف دو اكس ناقص ا اكس كي غيكون؟ كبر من زيرو يعني اف دو اكس كبر من ا اكس يعني سي دو اف فوق المستقيم يعني سي دو اف غيكون هنا. شنو النتيجة اللي كتكون؟ أنا نكتبها لكم هنا. النتيجة اللي كتكون هي الليميت لما اكس تؤول موان لانفيني تاع اف دو اكس ناقص ا اكس كتساوي بلس لانفيني. سلاند ندوزو مثلا اللي عطاتنا سيدي موان لانفيني يعني اف دو اكس ناقص ا اكس كي غيكون؟ صغر من صفر يعني اف دو اكس صغر من ا اكس. هادشي اللي كنوريكم دابا. هادشي دابا اللي كدير كنوريكم دابا فقط اسيس باش تعقلوا. نورمالمون هادي راك كديروها في الوسيخ. هادي 4 مرات النتيجة
كتكون مخالفة ليه. انا دابا هادي شوف تصنت سمحوا لي، هادي وريتكم اسيس باش نتوما تعقلوا عليها، اسيس باش نتوما تعقلوا عليها، عقلوا عليها. شوف هادي التقنية عقلوا عليها، اسيس خصكم تعقلوا عليها. غتقولوا هادي عطاتني موالفين يعني اف دو اكس ناقص اكس سالبة. كيفاش سالبة؟ يعني اف دو اكس ناقص اكس نازلة عند الموالفين. هذه قاعدة، هذه قاعدة اعتبروها نتوما كتقنية، كتقنية وقاعدة. كتقنية ديما صالحة، ديما صالحة. هنا اش كدير هنا؟ كتحسب ليميت لما اكس يؤول الموالفين تاع اف دو اكس ناقص اكس خاص تكون موالفين. ها النتائج كل نتيجة كتبت لكم، كل حالة كتبت لها النتيجة تاعها. متفقين؟ ولا حسب الوضع النسبي لا بوزيسيون غولاتيف. ولا كاينه طريقه اخرى، ولا انت مثلا نعطيك مثال بسيط. انت مثلا كنتي دارس كنتي خدام بجوار بليس لافين، هنا فين كنتي خدام؟ هنا. متفقين؟ ركزوا معايا. دابا انت عندك سي دو اف فرش جيمي في اتجاه المستقيم ديال المعادله ايكغيك كيساوي اكس. كترسم داك المستقيم، ملي كترسم واش كدير؟ كترسم بقلم الرصاص هنا ولا هنا، ما عرفتيش انت، وانت اصلا ما دارسش الوضع النسبي. كاين عندك شي طريقات باش تعرفهم، اما تعرفهم بهاد الليميت عندنا اكس يؤول بليس لافيني تاع اف دو اكس ناقص اكس وتشوف النتيجه وتنشأ، ولا تشوف سي دو اف منين جاي، يعني منين جاي من الطريق وتلاقي مع هذا. دابا تصاوروا مثلا سي دو اف غيكون بحال جاي بحال، غنحاول نلاقي مع هاد كيجي بحال، غنحاول نلاقي مع هاد ما يمكنش هي مثلا سي دو اف كيجي بحال، هذا هو المستقيم كيجي بحال غير ما يمكنش ندورو نلاقي مع هاد، امبوسيبل. الو خاصني نكملو وشوف واش دوز التغيرات، كلشي غيعاونكم واش دوز التغيرات. دابا الداله كانت بحال غيكون تزايدي، هاي غادي كيطلع. وشوفوا واش دوز التغيرات لحقاش غينفعكم بزاف، غينفعكم بزاف. تا ان شاء الله غنحاول نخدم معكم شي 3 دواور 4 دواور ان شاء الله. كونوا هاني فاهمين لحد دابا. المهم عقلوا على هادشي عافاكم اللي وليت قدام سلاند. متفقين؟ بهاد الحصه كنت شافيت معكم بهاد القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز لكم الفقره اخرى، الشجره. غنحاول نرسم لكم الشجره اللي هي شجره فروع لا نهائيه ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.